السلام عليكم، دكتور مصطفى محمد علام من تونس دائما. ان شاء الله تكونوا بخير خوتي. الخبر اللي كاين درك على المشطوبين باللي راهم 16 واحد حكموهم دخلوهم الحبس. عمار وقاف هرب من واد سوف بايت خابط، وراكم في عين الاعصار يا المشطوبين، وراهم صدموا عليكم بالذباب كيما هذاك راي هاي راي اللي راه ينشر في المكتب تاع المجموعة تاع ورقله وشي جماعة و des vocaux راهم يدوروا comme quoi فلان عيسى وباع القضية وكشفهم، والحالة مبيوعه، والحالة اللي راح يخلصها مسكين هو طارق الدوبي. Oui، احنا درك on s'en fout، واحد كيما صواب الله لا تردو ان شاء الله، خاطر هو اللي دار القضية هذه الهاوية كما يقولوا بالبغوليه نتاعو. بصح ردوا بالكم يا المشطوبين، راكم في عين الاعصار وراح يخدموكم خدمة عمركم ما شفتوها. ثانيا، وش هو هاد الهضرة هذه؟ قال لك ال message على الحق، بصح قالوا لهم حلوة 21 نوفمبر. علاه واش كاين؟ كاين طوفان الاقصى 21 نوفمبر؟ كاين حركات ماهيش مليحة. انا سميتها 21 نوفمبر هذا ال message وهذه الهضرة، وهذا واش هي الضربة القضية تاع المشطوبين، وان ما تزيدوش تحلوا فامكم كيما راه جاري درك في وسط المتقاعدين. ردوا بالكم يا المشطوبين، راهم قاعدين يلعبوا بكم وراح يحرضوكم وراح يباسيوكم وراح يدخلوكم في بعضكم كما قال الحال. ردوا بالكم، ربي يطلق سراح الجماعة وربي يستر. هيا في الامان.